سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جاي بلاي بويما. في هذه الحلقة غادي نشوفوا عن تشيب ميكروفون رخيص، يان ماي مايكروفون. هاد اليان ماي مايكروفون هو ميكروفون خديته من السيت ديال الشينوا ب 3 دولار فيرغول شي لعيبه، قلت تقاميه بشي 30 درهم. ليستوار ديالو كي دايره، كنت كندوي مع واحد السيد كيلعب معايا في ديسكورد، وقلت له الصوت عندك مزيان في الميكروفون. قال لي راه كان دايره واحد الميكروفون رخيص ديال شناهو. قلت له شناهو؟ قال لي عطاني اللين. دخلت ليه بلي رخيص شريته، قلت هذا خصنا نتيستيه ونشوفو واش فريمون كوتي كاليتي بري مزيان ولا لا. باش لا كان مزيان نصحكم به تاخدوه الا كنتو مزايرين شويه من الناحيه الماديه. الوغ هذا هو الميكروفون كما كتشوفوا فيه خفيف ظريف. عندك من دوز هنا الخيط ديالك هكا. هاد اللعيبه دي كتطلع وكتهبط ما كدورش. ستا ميكروفون اومني دايركشنال. شنو هي اومني دايركشنال؟ كيشد كاع لي ديريكسيون، كلشي. شي واحد كيدوي من اللور، من القدام، من الجنب، كلشي غيشدو. سكيف هاد الميكروفون فوقاش كنصح به الا كانت هادشي مازال ما تاكدناش واش كاليتي الصون ديالو، ولكن كاع لي ميكروفون اومني دايركشنال كتستعملوهم الا كنتو غتكونوا في البيت بوحدكم ولا شي بلاصه ايزولي ما كاين الصداع. هذيك الساعات واخا حتى الا استعملتيه، واخا يكون شويه بعيد ولا يكون مقلوب شي لعيبه، غيشد الصوت. ولكن الا كنتي باغ اكزومبل عندك البيسي في الصالون ولا في شي با في شي بلاصه اللي كيكون فيها بنادم، ما كاينلاش ان غادي تبقى تسمع امك وباك كيدويو هنا، ما جاتش. اوزي كيما كتشوفوا معنا الكونيكتور ديالو سنا كونيكتور جاك، يقدر يخدم مع اي حاجه اللي فيها كونيكتور جاك، تليفون، بيسي وما جا وراهما. هادشي اللي كاين. شنو بقى؟ غادي نديرو ان تيست ديريكتومون واش هاد الميكروفون هذا يستاهل هاد 3 دولار اللي هي على 30 درهم ولا لا. بقاو معايا، ليتس جو سي ذس. سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جاي بلاي بويما. هذا تيست ميكروفون يان ماي اس اف 950 برونشي ديريكتومون في كارت سون انتيغري. سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جاي بلاي بويما. هذا تيست ميكروفون يان ماي اس اف 950 برونشي ديريكتومون في كارت سون اكسترن ساوند بلاستر. سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جاي بلاي بويما. هذا تيست ميكروفون يان ماي اس اف 950 في اون تور اش بي بي سي فيكس. سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جاي بلاي بويما. هذا تيست ميكروفون يان ماي اس اف 950 برونشي ديريكتومون في كارت سون انتيغري ديال لابتوب ديال اكس بي اس. سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جاي بلاي بويما. هذا تيست ميكروفون يان ماي اس اف 950 برونشي ديريكتومون في تليفون سامسونج.